السلام البنات، اهلا وسهلا صحاباتي الفنات، اختي البوكوصات، كيف الاحوال؟ محولات عندك؟ ركزي لي اختي على هاد الاحوال والمحولات، باقا بحال ما فهمتيش هاد الاحوال والمحولات. شوفي مهمين جدا تجاوبين عليهم. نهار جديد مع فيديو جديد مع اختكم سناء. بديت لكم اختي بشوية ديال الضحك وشوية الطاقة الايجابية ولا للسلبيه، وان شاء الله يا ربي يغلبكم على من عاداكم، يا ربي يخليكم الفوق الفوق في هاد العواشر يا ربي، وان شاء الله تدوز عليكم هاد العواشر بكل حاجة زوينة. والله البنات كنتمنى لكم هادشي كما كنتمناه لراسي. الا بعد عليك بنادم وبحال راس كوني متاكدة غيدوزو عندك جميع اياماتك مزيانين. مهم نهار جديد مع فيديو جديد، كملي معايا la vidéo، على يخطيك عليا، على التعاليق الزوينة، على اللايكات ديالكم، شكرا ليكم. الا ما جاوبتش هكا في التعاليق سمحوا لي، والله سمحوا لي بزاف، ولكن كنشوفهم. بالنسبة للبنات اللي كانوا سولوني، المهم شي جوج تعاليق ولا كانوا سولوني على اللون ديال شعري، انا البنات درت نخلي لكم هنا في التصويره جوج الارقام ميلونجيت، جوج الارقام ميلونجيت marron chocolat مع ال acajou، مع ال acajou باش يتهرس داك ال acajou بال marron chocolat، لانني ما بغيتش داك ال acajou اللي من بعد ما نصبغش من موراه، فهمتوا؟ بغيت يكون مهرس باش بالزربه يطيح ليا في الماء، يطيح يعني بغيت ندوز بيه ديك كانت ديك السويمانه اللي خرجت فيها صافي راه بدا كيطيح اصلا، بدا كيطيح. المهم الا بغيتو تصبغوا بيه نخلي لكم هذا. المهم بديت البنات اليوم نهار زوين خفيف اختي ظريف، روتين مع وليداتي، كيف داز نهاري، ما طويلش بزاف قبلي عليا صافي. هنا نونا نورين اختي دخلت من المدرسة، كانت قارية ساعتين ديال الصباح صافي، خرجت مع 11. ايوا خرجت مع 11 اختي، غادي دير حوايجها وهادي تقاد مسائلها وعاد تمشي تفطر صافي. هنايا البنات كنمسح هاد المراية اللي الصراحة انا الحاجة اللي ما كنحملهاش هي المراية تيتكرفسوا، وكتعرفوا الوليدات، واخا انا وليداتي ما شاء الله يعني كبار، يعني ماشي شي وحدين يعني اللي عندهم 5 سنين ولا 5 سنين ولا تحت، تبارك الله وليداتي راه كبارين وهكاك وكنلقى ملمعين، هادي ضروري صافي. قلت اليوم والله تندوز على هادشي كامل، المراية هذيك الكوافوزه كلشي اختي نمسحو، كلشي نمسحو من الغبرة. وسبحان الله هاد الكوافوزه عندي كتدخل ليها الغبرة بزاف بزاف، يعني ما كنسدش انا ال balcon، عندي ال balcon والسرجم ديال الكوزينة ما كنسدش، مازال الصاله دائما مسدودة، تنحل مرة في شحال باش تهوى وقليل ماشي بزاف صافي وكنسد صافي. قلت لكم البنات غنكمل معاكم. والمهم اش غنقول لكم، ما عرفتش اختي شنو كنت غنقول شي حاجة ومشات ليا، انا راه كنشد المونتاج ما كنعاودش اللي كان كاين كنقولوا معاك. قلت لكم البنات ما تنساونيش باللايكات والدعم ديالكم، لا يخطيكم عليا، وان شاء الله فيديوهات جايين زوينين اختي. وجدت شي صفوف كما قلت لك انا ولات بحالي حتى النهار الاخر. واحد البنت كنت سولتكم قلت لكم ان شاء الله يا ربي يسهل عليا ونصلح الدوش وندير في ماكينة الصابون، وقالت لي لا لا ما ديرهاش تخسر مع الماء، هي صراحة تخسر يعني تولي مصديه. اي والله يجيب الرزق، الصحة هي الاهم كاع، ولا جاب الله الرزق نبدلو محسن. الله يسهل عليكم يا ربي، والله يحفظكم ويسهل عليكم. الانسان اقسم بالله اي حاجة يعني بغيتي توصلي لها كتوصلي لها باذن الله، وإلا كتمتيها كوني متاكدة كتوصلي لها. الا بقيتي عداويه داويه داويه اختي يتبعوك، فهمتي؟ انا تداوي على الناس اللي كيكونوا خايبين في قلوبهم، اما الناس الزوينة كيقولوا ما شاء الله، كيقولوا تبارك الله، كي الله يسهل عليها، الله يعاونها كما عطاها الله، الله يعطيني ويسهل عليها بحال هكا. المهم انا كنقول لكم هنا ساليت اختي غرفة نومي، راه كنتحدث معكم في نفس الوقت كندوز معكم الروتين باش ما يجيكمش الفيديو ممل. هنا البنات هاد الورد يا سلام يا سلام جبتو معايا اختي من سيدي حرازم. الصراحة كنت باغا نجيب الحشوب بزاف لشعري والنفقة وهادي، ومختي ما جبتش، جبت شوية الورد وشوية الخزامه. الخزامه كنبخر بها، وداك الورد عشقته هكاك، عرفتي فيه واحد الريحة عاطيه ليا في ديك المرحلة وديك وسط الدار كما كتقولي. كل واحد شنو كيقول، كل يقول المراح، كل يقول وسط الدار. حاطه تما واحد الريحة ما شاء الله، والشكل ديالو كيبان زويون البنات. صافي اختي تما دزت لهداك البلاكار ديال الصبابط، غادي نضرب عليه بمسحه. صراحة صدق الله يعمر ليه الدار، ما خسروا لي لا بيبان لا والو الصراحة. والشونيه ما كنغطيش، ما تقشر ما والو، فلوسو حلالا. هنايا كنوريكم الخزامه البنات، هي راه كنت جبت هذيك عامرة مع كنبخر بها يوميا كتعجبني. هنايا وريتكم الصنيديقه ديالي، ان شاء الله اختي تعمروا نشريو بها شي حاجة مع بعضينا ونحلوها مع بعضينا. صافي اليوم ما عندي ديك الروتين خفيف، غير الغبرة غير المسيح. ان شاء الله تبقى هذيك هكا ديك 4 ايام ونقيو ان شاء الله شي تخميله فاعله تالكه. انا تنسالي ان شاء الله طول العمر، نسالي السفوف وداك الشيء، وعاد باش نضرب بالتخميله. ما غاديش نصبن باش نكون انا وياك واضحين، بحال الصاله غير نهز ونمسح صافي. عندي الكوزينة اللي الطليمطات ديالها ومع كناكلو تما والوليدات وهادي والطابيات، ولكن خفيفة، ما زعما ما كتديش الوقت بزاف. الطليمطات نديرهم في الماكينة وهذيك الطابيات هكا نفركهم وصافي. نوصيكم انا الحاجة الوحيدة اللي قبل هكا رمضان كوزينتكم تكون منظمة البنات. اختي ماشي كلشي ضروري يكون هذاك المواعن كلهم جداد، يكونوا اختي غير منظمين ومحكوكين، باش نتيا النفسية ملي تكوني صايمه الله يقبل تنوضي باغا توجدي فطورك اللي قسم الله، تلقاي كوزينتك منظمة كل حاجة بلاصتها، ماشي تبقاي تقلبي على هادي وتلقاي الوسخ هنا والوسخ هنا. المهم هذه نصيحة تقبلها مني صاحبتي. انا الحاجة اللي كنركز عليها هي الكوزينة في رمضان. اي والله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة ونكونوا طوال العمر ان شاء الله علينا وعليكم يا ربي. وهذا مكان الكبيدات. صافي تما دزت للصاله حتى هي غادي نضرب ليها غير بسوسه هكا، حليت الزاج راني مساحت البنات هكا السرجم كان مغابر، لي واحد المسحة صافي. وعاد باش فتحته، باش من يفتح هذاك مع البرد هذاك ما يدخلش ليا داك الغبرة. شوفوا الشميشه تبارك الله داخله ومازال ما هزاش ال rideau حتى الفوق. وهاد الالوان المفتوحة البنات زوينة، كتعطي واحد اتساع في الدار. انا راه كنت دايرة داك ال grenat ومقابل معاه ال pistache، مازال ال pistache كان مفتح، mais هذاك ال grenat كيبغيو الصاله اللي تكون كبيرة بحال هاد الصاله ديالي دابا انا كبيرة، نضربيها كاملة grenat وتهرسي بالزرابي يكونوا في البيج، وتهرسي بالخاميه تكون في البيج، فهمتوا؟ هاد الوان المفتوحين دائما كيعطيو واحد الكبر للدار، فهمتوا؟ وزائد الزرابي اختاريتهم في داك جاي الابيض، راه ما نقولوا بيضين ماشي واحد شوية ما gris ما بيج، هما ما gris ما بيج، يعني جاي الابيض، يعني عاطين واحد اتساع تبارك الله ما شاء الله، الله يدوم نعمه الحمد لله. هاد شوف البنات داكشي اللي عندكم حمدوا عليه الله، فهمتوا؟ انا ما غادي نقول لكم انا دابا ماشي داري top de top de top، على قدي انا، كاين تبارك الله اللي احسن واحسن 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 واحسن، وكاين اللي قل وقل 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 مني، لهذا الحمد الله في جميع الحالات. صافي تما البنات غادي نضرب كما قلت لكم بسوسه، صافي نرجع المخاد لبلاصتهم عاد باش ندوز l'aspirateur. المهم اختي جاتني appel، صافي غنكمل معكم عاوتاني المونتاج. قلت لكم البنات غندوز l'aspirateur تمايا. هذه صراحة صدقت زوين، عمرها خسرت ليا سامسونج الله يعمر ليها الدار. واخا البنات اللي ما كتبغيش هكا بانها عندها ديك البليزه لتحت يعني كبيرة، كتبغي دوك l'aspirateur اللي كيكونوا صغار هكا، mais هادي البنات عرفتوا على غبرة. ما نسيت ما وريتكمش البواطه mais جبتها، عرفتوا الزغبه البنات ديال الشعر، الغبرة الخمله هكا كتجمع كتشحال كتبان ليا دابا انا الزربيه راه بيضاء، عرفتوا ما ملمع ما والو، زائد ما كناكلوش هنا ما والو، تبارك الله كتبان تشقشق. ولكن ملي جبت البواطه يعني دوزت غير l'aspirateur غير في جوج زرابي، ما الثالثة راني جمعتها ديال الدخلة ديال الدار، عرفتوا واحد النقا كدوزولك ولكن كتاكل الضو، فهمتي؟ ننصحكم ما تستخدموهاش يوميا، الا هكا عندك المكان بحال ما كالصالات ما كتاكليش فيه وعندك الكوزينة، دوزي اختي باش الطابع عادية. شطابه عاديه، المرحاكه انا ما كانش مفرش بالزرابي، دوزي عليه تا شطابه عاديه، ومرة في 3 ايام ولا نهار ونهار لا. انا كل مرة شنو كندير، مرة كندير مرة في 3 ايام، مرة ملي كتكون عندي الضياف ضروري يوميا، مرة كنديرها نهار نهار لا، على حسب ملي كنشوف الغبرة بانها تغبرات الدنيا. شوفوا تبارك الله قلت لكم على هاد اللوين دابا، هذيك الزربيه شوفوا دابا كيفاش كتبان، هذا هو اللون الحقيقي ديالها. دوك الرشمات كيفاش كيبانوا بيضين، فهمتوني؟ وفيها واحد ال brillo ما باينش في الكاميرا، واحد ال brillo بحال فيها الموزونه، فهمتوا؟ يعني ما شاء الله زوينة، صدقت زوينة تبارك الله. قلت لكم اللوان مفتوحين، شوفوا هاد اللوين ديال الطلامط صدق زوين. ما كنتش عقلت بشحال كنت خديتهم من الثوب، قال كنت خديته 160 درهم واقيلا البنات، صراحة صبني وردي. وهذيك الموزونه والله الا كنصبنهم في الماكينة، ما كنصبنهمش حتى في ايدي. ماما كتقول لي لا ما ديريهمش في الماكينة خسر لك الموزون، ما خسرت اختي ما والو، باقا هي صافي البنات. تما هي ال séjour غنشوف غادي نضرب عليه بسوسه. مازال ال séjour انا ما عجبنيش، غير فقط كنت درت ليه الطليمطات باش شوية التغيير يكون متناسق، اما ال séjour ما باغاش نخليه بلدي. مشى هي اختي ال séjour رومي، ولكن الا جيت ندير ال séjour رومي خصني نبدل القبص ونحيد داك الحيط اللي كتشوفي فيه، ونفتح هذاك ال séjour واللي ماشي مع الدخلة ديال الدار، ونضرب القبص ديال الصاله الدخلانيه تولي مقبصه بوحديتها واللي من اللي هي بوحديتها. ايوا اختي ولا جيت نبقى بحال هكا ما غادي نجمع اختي والو ما غنبدلش. اي والله يصلح الامور. صافي تما البنات هذا هو الروتين ديال اليوم. دوزت معكم غير الغبرة وهضرت معكم شوية، وماشي دائما كيكون الحكان، وماشي دائما كتكون الروينه بزاف يوميا. بعض المرات تصبح هكا غير ديك الدورة الخفيفة خصك تدوريها. كما شفتوا معايا صافي. والدوش راني حكيت وما بغيتش نصور معكم كلشي نفس النهار، كنبدل شوية في الروتين. ان شاء الله فيديوهات جايين يكونوا زوينين. ايوا ان شاء الله نشوفكم في نهار اخر، نهار جديد، طاقة ان شاء الله تكون زوينة. نشاركت معكم هذا الفيديو بكل حب، خفيف هادئ. وهذا مكان. يلا bye bye.